من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. الله أكبر، ما شاء الله، أحسن. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. الله الله الله. وقرآنا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. ما شاء الله، أحسن أحسن أحسن، بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. الله، ما شاء الله، أحسن. نعرة التكبير، نعرة التكبير. وقرآنا الله أكبر، جميل جدا، ممتاز، ما شاء الله. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث الله. ما شاء الله، أحسن حبيبي، بارك الله فيك، جميل جدا، ما شاء الله، ممتاز يا فنان. لابن كثيرهم، ما شاء الله، ما شاء الله. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا. صدق يا شيخ.
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا. سن إن شاء الله. ويقولون سبحان ربنا سبحان ربنا يا رب يا رب يا رب. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا ملګری پورا دادو کوي ماشاءالله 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 ماشاءالله. قل ادعوا الله قل ادعوا الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن قل ادعوا الله قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ما شاء الله ما شاء الله. جميل جدا ما شاء الله. ممتاز. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله. بس عليك يا مولانا. نعرة التكبير نعرة التكبير. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا. الله يفتح عليك يا شيخ محمد الفرحيتي. لم يتخذ ولدا ولم
وكبره تكبيرا